28,000 شده يجي عجله يخبل، ما مصممين مع داش وارحب. وارحب اخوي. ارحب. غطاء الراس ارنوبه المرح، المرح 5 نقط. ارنوبه المرح، شنو هالصورة؟ شنو هذا؟ طبعا خلينا نشوف منو مصممهم، اكيد واحد اجنبي. هذا اللي يسوونه ها، وهذا الاترو الغالي، وهذا الدهش. اخوك. اوه، غطاء راس المؤثرة الجميلة، المؤثرة، المؤثرة، شعراته يابا. بس المنو هاي؟ اليا شخصية هاي لبس الجوة مالها الخاص. مال ارنوبة، مال هاي البنية ام السودة. هذا الك يابا مرت الاخ اللي اترو الغالي. معروف. يجيب شيء علينا. غطاء الراس صياد القلوب، شنو هذا الصندوق؟ صياد القلوب مع في المرع، شنو زين شعره يخبل هذا. قبل انا كنت شنو هذا؟ هذا عندنا هذا الشعر تخبل، هالشعر يجنن. ها من منو؟ شاس، اسمه شاس طوكيو. انا مصمم مال هالشعر شاس طوكيو، وهذا هم شاس طوكيو. okay والله اللبسه خاصة البنات حلو، انا اقول لكم حلو، لبسه مرتبه خفيفة لطيفة، عجبني بناتي. خلينا نروح نكمل، خلي نشوف يا رب يبقى نروح على الكلاسيك ونروح السيارة. ايه انا اتمنى هسه نجيبه كلهم 6000. ليش؟ البقية نروح نجيب بيه شغلات ما عندنا. هذا الك، هذا الي، والك. يا رب تك. عندي جبته ما لازم. الي، الك. الي، الي. حلو. mythic، mythic. ليش هذا؟ اوبا، طقم المؤثرة الجميلة. اوه ما نقدر نحكي، ما نقدر. 36 نقطة جاب. نقطة إلي، لا تنسى. نقطة لك، نقطة لك. أنا أشهد، أنا أشهد. جابهم كل مرة. طيب سؤال، ليش ال DP mythic؟ ليش؟ أكو بشي مميز من إبداع هوني؟ ها؟ دائما mythic، دائما يجي مع المصممين mythic. okay تتذكر ثلجية؟ يعني okay، ايه هم صح، بس والله تمام تمام mythic، ما بي شيء مميز حتى يكون mythic السلاح. ركزوا معايا الطيبين، وراح تقولين اتو نحن نتفق معك، وانت راح تقولي داش. okay. ال M4 تجيبه تطورها 3 مستويات ما يعطيك mythic، سويها 7 مستويات، 6 مستويات، مستوى سادس يلا يعطيك ال mythic. هذا الشيء يعني يكلف. طيب هل mythic هذا يستاهل mythic؟ والله ما يستاهل. فهمت شلون؟ سلاح هيك ضلعي هو ما المصممين، بس صراحة ما يستاهل والله، ما يستاهل mythic. لا لا ما ابدا، هنا مكان ما بي كل شيء. M4 جيب مستوى 6، M4 ثلجيه او اي سلاح يلا نعطيك ال mythic. المهم جو الك الي، سجل عندك نقطة واحدة الك. okay انت نقطة جبت mythic الي، الك، وهذا الاترو الك. يا رب الي ما جربنا الشعر هسه نجربها. الي، الك، اترو الغالي. يلا على السريع تعال. الك، الي. حلو، كم نقطة ما عرفنا. هذا الغوالي اللي يسوونه ها للفيديو، اللي ما ينسونه، المنتسبين بالقناة. الي، الكم، الي، الك دهش، الي، وهذا الدهش، وهذا الي، وهذا الدهش، وهذا الي، وهذا الدهش. اترو الغالي الكم. يسعد دينهم الكم الغالي الهم. صديق كان صديق طقم صياد القلوب ازوالي الك، بس قلت باسمهم. ولا مستحيل قلت الهم. okay همزي. يلا عادي، نقطة نقطة انا والولد. انت ضلعي يمكن كان حظك لو حظي. لا كان الهم، انت قلت الهم متاكد. ايه بس لو ما قال الهم كان منو بعده؟ ها الي، الي كان الي. شفت؟ يمكن والله. والله عرفت. اخ هاني لا عليك من اللحية، شوف الشعر. ايه يتحرك الشعر يا ولد. والله ضلع اللبسه صراحة، الصراحة إيه اللبسه لا عليك من اللبسه، انا اقول لك ما نتفق على اللبسه. okay اللبسه لا يضوي، اللبسه يضوي همه. منو المبدع؟ اسمه هاني، يعني اسمه عسل. هاني هاني هاني. شوف لا عليك، بشوف الشعر يتحرك لاول مرة اشوف، يعني شوي شوف شو يتحرك. ها اذا تلاحظون شعر حلو. امير يحباه الشعر، امير لو يشوفه راح تجيبه امير. ايه هاي اللبسه اوه حلوة. ديوم. اوه هذا بالعرض البطيء ضلع يهرب. 500 جيبه واهرب. نعم اهرب اهرب. جبنا كل شيء. جيب هذا، تعال. 15 نقطة. اللبسة هاي للبنات حلو، بنات خاصة حلو، ما الشباب مو حلو. DP ما يصير يكون mythic. هذا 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 وهذا perfect، احلى شيء بالعجلة كلها. احكي لك الصراحة، بالنسبة لي يجوز ذوقي مو حلو، انت ذوقك احلى، يجوز انت تتابعني واحد بيكم اثنين يحبون هاي حلو للبنات. okay، هذا والله ما هم الشباب، هذا للبنات ينفع ما عليه دخل، بس ما البنات. هذا ما الشباب، قولوا لي هذا ما الشباب، شرفكم هذا ما البنات، هذا ما البنات هم ينحسب، ما الولد بس. هذا الله وكيلك يخبر هالشعر، حتى البنات هم يصير هذا، حتى البنات يصير. okay، جينا جبنا كل شيء، جبنا كل شيء، كل شيء، كل شيء متاكدين منه. توماس هذا كلش تمام. تعال هنا، تعال هنا، اخذ هذا الجمع من royal pass، ما اخذنا، ما حد ذكرني بيها. ناخذ هذا من جمع، ناخذ هذا جمع، نجي هنا. okay. اي والله خصم رائع. اوبا، جميل، سوي هيك. تعال هنا، نروح دقيقة، نروح على كلاسيك. لا، شوف اللبسات، شفنا اللبسات. شنو هذا القناع؟ شيله، لا، سوي هيك، شيل هذا الشعر، خليه يكون هذا احلى. اكو شعر هواي احلى. شو هذا ميلوق لها؟ هذا احلى بعد. تعال سوي هيك، جيب هذا اللبسه، خليه لغير ذلك. نجي نسوي اشتباك سيف شريره. هذا لا لا، هي انا اقول لك اللبس والله حلوه. اللبسه حلوه، انا اقول لك. البنات راح يموتوا على اللبسه هاي. اي والله يقلبون الدنيا. اوبا، okay. العب. العب. طيب okay، نجي على المجموع. تعال المجموع، ما سوينا mute. okay، مجموع، اكبس المجموع، تعال الخزينه، نجي هنا ناخذ الطابع، ختمناها، هاي حلوه، 5 قليله جدا. نجي على classic، classic خوذه والشنطه، سترك يا رب، بس لا، المفروض جاي امنيه. العب يا ترو، اجى الامنيه، اجى الامنيه. اصعب واحد. مو المفروض ما راحت. ما راحت. 3.0.13 اثنين هن. ناخذ الخوذه الصعب اكثر، خوذه اذا جاء هذا العيون الغوالي. 3000 نعمل stop، انا برايي يعني نقول. ايش قد؟ ال 10000 ونعمل stop، عندنا حاليا 16. okay، رقم النوبيس الحديدي، هاك روح الي الك 2.7، الي الك 2.7، الك الي. يا رب. هاي خلص مستوى جديد، الك 4.5، اترو الغالي، الك الي الك الي. شنو هاي بشرفك؟ هاي مو حاله. الله طار شداتنا هاي الخوذة. ولازم اجيب ضلعي راح يروح، لازم اجيب هذولا. مو والله ضلعي ضروري، والله ضروري. زادوا شداتي ما زادوا ما ادري. الك يابا الي. يا رب. اذا صارت full بيصير نسبتها 4.5. ها؟ اذا زاد اترو اللي فوق هذا إيه؟ نسبتها 4.5. ايه زمد خلاص شوية. هاي صار، هاي صار، هذا خلاص 4.5 انتهى max. امنية جهزت، يلا يلا الامنية. المفروض اخويا مستحيل. اترو دهش، اترو دهش. اذا جبتها اعتبرك فايز. اذا جبتها اعتبرك فايز اليوم كامل اذا جبتها. اترو الغالي دهش، وانت اعتبرك انت فايز هذا الاسبوع كله. دهش. افكار اترو mythic وهذيك ما تجي. دهش اترو دهش. يابا يابا شنو هذا؟ لا مستحيل، 20000 16000 شدة، مو حرامات. هذا ضلع كلاسيك معروف. يلا ما جبنا السيارة همين، اشياء ما السيارة، لا حول ولا قوة الا بالله. اخ نجينا. يجلطني والله. اي والله. نروح على اخر، نروح على اخر فيديو جلد على اليوتيوب. شوف اخر فيديو جلد، انا ما لي دخل، انا ما لي دخل الفيديوهات القديمة. هذا هذا قبل يوم، لا هذا قبل يوم، هذا هيج فوزناه كثير قبل 12 ثانية، قبل يوم. ايه يوسف من غزة، اعطيك حسابي، هاي ال ID. لا حبيبي، تحياتنا لك واهل غزة، ما اريد حسابك عمري ولا طالب حياتي حساب احد قلبي. هذا هنا ضلعي، مبروك عليك 300، ولو انت ما مخلي اسمك المفروض ما تفوز، اسمك و ID ك البوبجي لازم. بس شنو معلق قبل يوم؟ شباب، انزل فيديو، انت من نزلت فيديو علق، الصبح، بالليل، بالنهار، لان انا من افوز تعليقات القديمة وتعليقات اللي يسالون بالليل معايا. هذا مبروك عليك 325 شده، قبل يوم علق. وضلعي فاز. ونجي هنا، خلينا نشوف تعليق قديم، تعليق فت قديم. شوف قبل يوم R 7 O قبل يوم معلق. وضلعي فاز. انا هاي برايي اثنين. Okay، او لا، يصير هيك حلوه. ايه هذا اثنين فازوا، تعليقين قديم، يعني بارحه نزلت الفيديو علقوا، بارحه اول ما نزل الفيديو، اول ما جاهم اشعار، والعصر، بالليل والصبح. والناس اللي تبقى معايا تسهر، اللي تسهر معايا بالليل ما نظلمهم. يلا خلينا نلاقي التعليقات الحديثة، يعني اقل من دقيقه. عند الفراغ الابيض روح. هذا الشخص يحيى، مبروك عليك يحيى، قبل 11 ثانيه، يعني ما صار له دقيقه، يعني ساعة 3 و23 دقيقة الفجر، الساعة 3 الفجر معايا سهران، تستاهل 325 شده. وضلعي فاز. Okay، نجي عند الفراغ الثاني، والفائز هو ابن هيرو، ابو هيرو، مبروك عليك 325 شده. وضلعي فاز. بعد شو تريدون؟ أربعة فرحت، قبل فرحت 3-2. ونجي على التعليقات الكيك، تعليقات الكيك، تعليقات الكيك، كيك كيك. MG 3 هات، مبروك عليك 325 شده. وضلعي فاز. حبكم موت. اليوم احنا بث على الكيك، تعالوا، رومات حماسيه، رومات على بث الكيك يجنن. احبكم، مع السلامة.